سادتي، مرحبا بكم اينما كنتم. اليوم هنا في وسط الحمامات، ماناش بعد برشا على البحر، قراب اوني فريمون بريسك 800 متر 700 متر في الزون نتاع راديسون، اوتيل راديسون قريب البالم بيتش عزيزه، هذوما الكل وتلا قراب. وبيان سور بويسكو احنا قرا سونتر فيل، دونك المدينه والحوانت والدنيا الكل ادو با. دونك دار يحلو فيها العيش، وقريبا لي كوميرس، الصغار كي يحبوا يقراو المكتب قريب، الكوليج ادو با. دونك فيها برشا بوتونسيال الدار هذيا، وتتميز اساسا بالرونق التقليدي نتاعها. دونك هي دار فيلا مودرن اون كيلكو سورت، وفيها كيلكو استيوس نتاع اركيتكتور تراديسيونيل. دونك ها باش نقدموا لكم لي زيسباس اكستيريور تو دابور، وبعد ندخلوا باش نوريكم الانتيريور. على الانتيريور عندنا rez-de-chaussée ou étage, chaque partie est indépendante. Donc apparemment هما ينجموا يكونوا عباره على زوز ديار، وينجموا كي نحبوا نربطوهم ببعضهم باش نعملوا ستيل امريكان او غروند فيلا، نجموا نعملوا انسي. واذا كان نحبوا نسكنوا لوطا ونكريو لابارتي الفوق ولا نسكنوا عائله اخرى الفوق، عندنا on a prévu, le propriétaire a prévu 2 entrées indépendantes. Voilà. Donc il s'agit bel et bien de 2 maisons، واحده لوطا واحده الفوق، كل وحده ولونطري نتاعها. دونك نبداو بالريتشوسي. تو اجا نعملوا دوره تو دابور على الريتشوسي باش نشوفوا دي سباس اكستيريور. شوفوا قداش واسعه الجنينه، غازوني، فيها اشجار مثمره نوتامون برقدان ومدنينه، وفيها رمان، وفيها دي سباس باهين. دونك ونظيفه كيما تشوفوا، ولي اغرياب. فوالا. دونك هذايا البارتي نوتا. نطلعوا توا الفوق باش نشوفوا كيلكو مارش باش نلقاو ري جاردان اللي متكون كما قلنا من زوز بيوت وصاله. شوفوا لي زاركاد معمولين هكايا افيك سو ستيل تراديسيونيل. ها هو بيل تيراس سي اون فو ميتر اون تابل واسعه en plein air ونقعدوا هكا pour des soirées estivales. Ça peut être dans ce coin là. Donc ندخلوا directement ثم كلوار، والكلوار هذايا يؤدي ادغوات على اليمين للصاله. هاي الصاله، شوفوا الصاله نقولوا مش كبيره برشا ومش صغيره برشا. دونك اللي موين اللي ستاندار، فيها شباك سود است كبير واسع يدخل سوفيزامون دو لوميير اي دو ريون سولير. فوالا هكا كليماتيزي. دونك هذه بالنسبه للصاله. جوست اون فاس تاع الصاله فما اون شومبر كوشي، هاو تشوفوا البيت هذه باهيه ستاندار زاده، مش كبيره برشا مش صغيره، موين، تهز زوز فروشيت. دونك الي سوفيزون بور 2 بيرسون. كيف الشباك نتاعها سود است كبير وواسع. فوالا. كملوا في الكلوار ديريكتومون، نمشيو اغوش نلقاو اون اوتر شومبر ان بو بلو غروند. ها هو الشومبر هذه معناها الشباك نتاعها غربي وفيها بلاكارات دو رونجمون. Donc le but elle est prévue pour être la chambre aux parents. هاكا فيها اللي دوبل، فهمت. ودونك ensuite عندنا la salle d'eau. Donc il s'agit d'une salle de bain شباكها pour l'évacuation des vapeurs. Voilà, lavabo, tout ce qu'il faut. واسعة ما هيش ضيقة، donc on peut se déplacer tranquillement à l'intérieur. ou juste à côté عندنا la cuisine. Voilà, هذه la cuisine. نشوفوا الكوجينه. دونك elle est suffisante، فيها des éléments، فيها الهوت نتاعها، فيها tout ce qu'il faut. ودي en face de la cuisine نلقاو la salle à manger. فوالا هاي salle à manger كبيره واسعه. فوالا grande salle à manger. نجم on peut installer un téléviseur زاد لهنا كي نحبوا. نجم نحطوا دي كانابي تولي قاعده هكا اوتور دو ريبا ونسهروا شويه لهنا سي اون فو افوار لاكتيفيتي كلها لهنا. وعندنا اون اوتر بياس جايه لهنا نجموا نستعملوها بيتمون، نحطوا فيها لو نيسيسير نتاعنا اون ماتيير داليمونتاسيون، ونجموا نستعملوها زاد هكا دي باغا سي اون فو. فوالا هذايا اون سكي كونسيرن لو ريتشوسي. طاويكا لو ري جاردان طاويكا باش نتنقلوا نطلعوا الفوق. دونك نخرجوا من هنا باش نعاودوا نمشيو جوست على لونطري برينسيبال باش نفهموكم كومون الي انديبوندونت. دونك كي نخرجوا من هنا نلقاو اون بيت ايسي
فوالا هاو هنا عندنا بيت اسباس غازوني مع باناني دونك شوفوا الباناني كيفاش يعطي une très belle décoration ou un aspect sympathique بالنسبه للبلاد. هاو تو مشينا ديريكتومون هاو نمشيو ديريكتومون دونك هذايا la porte d'entrée de l'étage الفوق. Donc le propriétaire il a prévu deux entrées différentes. هذه l'entrée تاع l'étage الفوقاني و l'entrée من هكا شفناها قبل تاع لو ريد جاردان. دونك الا كان واحد يحب كما قلت انا يخليها كومونيكونت ينجم يطيح سامبلومون الحيط هذايا وتولي كومونيكونت. فوالا دونك جيست كي ندخلوا في البارتي هذه نلقاو ان كراج. هاو كراج تاع كهرباء كبير، ليس كهرباء كبيره واسع نجم نحطوا فيه كالكو تروك. فوالا انسويت نمشيو تو دروا نلقاو الدروج نتاعنا. هذه سيت اون سال دو. هذه apparemment هذه سال دو. حلش سال دو. فما بير غادي او فون. دونك بالنسبه للاليمونطاسيون تاع البيسين بالماء. الدروج هذوما اللي على اليمين يطلعوا فوق الكراج اللي قاعدين يستعملوا فيه منشر. راكم تشوفوا الخيوط اللي ننصروا عليهم. Donc هذا لو بروميير ايتاج. فوالا هذا لو بروميير ايتاج. ديجا كي نبداو في البروميير ايتاج تشوفوا قداش قراب للبحر. احنا اوني فريمون ا دو با ميم با 5 à 10 minutes de marche نكونوا في البحر نتاع راديسون. راكم تشوفوا فيه بحر خارق العاده ممتاز تري بيان فريكونتي والقرب نتاعو قريب لكل شيء. Donc on n'a pas besoin de se déplacer très loin pour avoir une belle plage. Donc ندخلوا directement عندنا ستيل كولوار كالعاده. Juste à gauche عندنا un salon moyen presque مش كبير برشا avec une grande fenêtre ومطل على البحر من الشباك. عندك بيمات. Voilà, ensuite نكملوا في الكولوار. Juste à droite puis à gauche عندنا une chambre avec deux lits orientés vers l'ouest. شباك يحل على الويست. des placards de rangement واسعه بيت واسعه كبيره. ensuite عندنا une deuxième chambre زاده كبيره. شباك سود-est très bien aéré والكولوار اللي قريبه يحل على يعدي للبلكونه. راكم تشوفوا بلكونه باهيه لنا. بون تيراس مطل على البحر. عندكم اون فيو مير من هنا. نقص شويه في الشجره نتاع شنو هي الشجره هذه؟ توته. تاع التوت تولي الفيو تري ديجاجي. وعندنا اون تري بيل فيو اون توتال. معناها لامبيونس تاع لي بالميي على الديار هذوما de style hamametois avec les coupoles blanc et bleu. Voilà, donc une très belle vue de ce côté. Voilà. بعد عندنا une salle d'eau وعندنا la cuisine. Donc هذه salle d'eau baignoire plutôt salle de bain شباكها باهيه واسعه. دونك مش ضيقه بالكل. دونك واسعه نجموا نتحركوا فيها facilement. Enfin, on a la cuisine, là où la cuisine est à la première étage, suffisante, فيها espace باش تحط une petite table pour le petit-déj. طويك باش نطلعوا في السطح باش نوريكم الفيو اللي عندنا على السطح وباش تاخذوا فكره على الانفيرونمون وتاخذوا فكره على
لومبلاسمون قداش يبعد على البلان سونتر فيل على البحر على حاجات كيما هذا هذوما كل شوفوهم من فوق. فوالا برا نطلعو. باش يسخنوا الماء بالطاقة الشمسية. Donc voilà, de cette direction vous avez le plein centre-ville. Juste derrière, قريب للبحر, la zone touristique. Voilà, l'hôtel Radisson juste à droite de ce côté-là. Ou bien sûr à gauche, c'est l'orientation vers Namur. Donc voilà, il s'agit d'une belle villa au centre-ville Hammamet, très proche de la plage. Superficie totale 500 mètres carrés à peu près. Le bâti il est dans le 220 mètres carrés. متكونة من S+2 l'auteur, S+2 le faux. Donc avec un jardin très bien conçu. Le prix demandé est de 550. 550 000 dinars négociables. 550 مليون négociable. حدثكم الوكيل العقاري فريد غلاب من الحمامات. مرحبا بكم و très bientôt. كلمونا على 54 040 771 ولا على 27 110 310. Merci beaucoup.